جماعة الخير، في هذا الفيديو حنكملو واش بدينا المرة اللي فاتت ونبداو مع لا بروميير تاج هي لا ليكتور دي زوردونونس. قبل ما نشوفو لا ليكتور تاع لي زوردونونس الفو نعرفو شكون اللي عنده الحق يكتب لوردونونس. دونك لي بيرسون اللي عندهم الحق يكتبوا لوردونونس سي لو ميدسان، لو دونتيست اي لا ساج فام. هادوما ثلاثه يكتبوا اوردونونس، مي بيان سور كل واحد يكتب في الدومين تاعو. دونك ان دونتيست ما راحش يكتب لي دي ميديكامون تاع لي مالادي كرونيك تاع السكر ولا طونسيون، عنده الحق يكتب برك دي ميديكامون اللي عندهم علاقه مع الاثار الجانبيه تاع الدروس، الوجع والحمى كيما دوليبران، كاتالجين. المهم ساج فام كيف تكتب لي غير دي ميديكامون تاع عندهم علاقه بالولاده. دوكا نشوفوا شنو هما لي كومبوزون تاع لا لوردونونس. اون اوردونونس باش تكون ساريه المفعول لازم يكون فيها لا دات، وين لا دات هذيك ما ديباسيش 4 ايام من نهار تكتبت. اذا فاتت 4 ايام الفو نقولوا المريض يعاود واحد المتى يعاود يكتبها له. لازم يكون فيها الاسم تاع المريض، فيها العمر تاع المريض، وفيها لو بوا عند لي بيبي، فيها بيان سور لي ميديكامون بريسكري، فيها لا سيناتور و لا غريف تاع الميدسان. وين هذيك لا غريف لا سيناتور لازم يغلقوا لوردونونس باش لو باسيون ما يكونش عنده بلاصه يزيد يكتب ميديكامون اخر من عنده. واذا دار في ان اوبيتال لازم يكون كاين لا غريف تاع لو سيرفيس. دركا كي نروماركو الكتيبه تاع لي ميديكامون نروماركو بلي لي ميدسان يكتبوا بدي زابريفياسيون. Par exemple, MP c'est par rapport à ampoule, QSP c'est par rapport à quantité suffisante pour. Donc, كاين بزاف les abréviations. قبل ما نروحو نشوفو les abréviations نبداو نتعرفو على les bases تاع les médicaments. Donc إذا دينا le médicament comme objet نشوفوه يتكون من un emballage، donc الباطة تاع الميديكامون. وين فوق لومبالاج كاين لا كومبوزيسيون، ولا كومبوزيسيون تاع ميديكامون تتكون من ان برينسيپ اكتيف، دونك الماده الفعاله اللي حتنحي لنا المرض، اللي الماده اللي حتنحي الحمى، اللي حتنحي الوجع، دونك هي اللي راح تاثر على المرض. وكاين دي اكزيبيون سي ماده يزيدوها للماده الفعاله باش تعطينا البنه، تمدلنا الريحه، تمدلنا الشكل تاع الميديكامون. Par exemple, هنا ندو l'exemple تاع الفيتامين سي. هنا نقراو الماده الفعاله ماهيش تبان مليح. الماده الفعاله سي حمض الاسكوربيك، و لي زيكزيبيون سي نكهه البرتقال، دونك لو غو تاع التشينا، اللون الاصفر، عندنا ساكاروز سكر. دونك هادو كامل اضافات يزيدوهم للدواء باش يخلوه احسن ويقدر ينتكل. فوق لومبالاج واش نلقاو تاني؟ نلقاو اون بلوس على لا كومبوزيسيون نلقاو الاسم تاع الميديكامون. وين لازم تعرفوا بلي كل ميديكامون عنده زوج اسماوات، عنده لا دي سي سي بارابور لا دينوميناسيون كومون انترناسيونال، وعنده لو نون كوميرسيال. باش نفهموا هاد لي دو نون ندو ان اكزامبل سامبل. باغ اكزامبل jus تاع تشينا، jus d'orange، que ça soit في الجزائر c'est un jus d'orange، نروحو لفرنسا jus d'orange، نروحو لامريكان jus d'orange، نروحو اسبانيا jus d'orange، وين نروحو c'est un jus d'orange، jus تاع تشينا. مي كاين شركات اللي يخدموا هذيك تشينا يعطولو اسم، باغ اكزومبل كاين رويبه، كاين افروي. هنا في الجزائر ديجا برك كاين بزاف انواع. هذا سي لو نون كوميرسيال. La même chose les médicaments كاين عندهم un nom commercial وعندهم une DCI اللي معروفة في كامل العالم. عندهم par exemple ندو الباراسيتامول. الباراسيتامول سي la DCI قلنا اللي معروف في كامل العالم، معروف باراسيتامول. في الجزائر اسمه بارالغون، فرنسا اسمه دوليبران، في انجلترا اسمه بانادول، في اسبانيا اسمه دوليك، في كندا اسمه تيلينول. دونك باغ اكزومبل اذا ان الجيريان راح لاسبانيا
ما يقولهمش عطوني بارالغون، يقولهم عطوني باراسيتامول. هو يروح يحوس على الباراسيتامول يلقاه بلي الباطا تاعهم لو نون كوميرسيال سي دوليك، دونك يعطيك دوليك. ان ميدسان في لوردونونس يقدر يكتب لو نون كوميرسيال ولا لا دي سي. دونك يفو le vendeur en pharmacie يعرف les deux noms، يعرف le nom commercial et la DCI تاع les médicaments. La deuxième chose اللي نلقاوها فوق le médicament en plus à l'emballage نلقاو la notice، donc نلقاو داخل notice نلقاو le récipient، donc نلقاو la plaquette ولا نلقاو القرعة تاع الميديك تاع الدواء، enfin نلقاو le récipient اللي هو يرفد لنا الدواء proprement dit. ونلقاو لي فينيات كاين فينيات فيرت لي ترومبورسا، كاين فينيات روج لي ما ترومبورساش، وكاين بارفوا نلقاو هادوما هادي سي با اون فينيات، هادي سي سبيسيال تاع واسمو تاع الفارماسيان باش يسهل البيع يجيه بلو رابيد ما يقعدش يطابي. دونك هادوما الفينيات اللي فيهم هكذايا. في الفينيات واش نلقاو فوق الفينيات نلقاو لا دات دو فابريكاسيون ولا دات لا دات دو بيرامبسيون وقتاش بدا يفسد. نلقاو لو لو، دونك لو لو سي ان نيميرو. باغ اكزومبل اليوم اليوزين خدم 1000 نباطه بارالغون، يعطي الكامل هاك البايط نيميرو نفس النيميرو. دوكا من هادوك البايط 1000 كيتباعوا واحد شراه مرض، اكتشفوا بلي كاين بروبليم في هذاك الميديكامون. دونك واش راح يديروا؟ ما راهمش رايحين ينحوا كامل البارالغون اللي كاين في السوق، ينحوا غير لا كونتيتي اللي تخدمت في نفس النهار ويجبدوهم بهذاك النيميرو. فوق الفينيات واش نلقاو تاني؟ نلقاو الاسم دي سي و كوميرسيال تاع الميديكامون، نلقاو لا دوز، نلقاو النوع تاع الميديكامون. دونك فوق شاك فلومبالاج تاني فلومبالاج نلقاو شحال كاين لا دوز. بون قريتها لكمش انا قبل. فوالا فلومبالاج نلقاو لا دوز ولا فورم. دونك لا دوز باغ اكزومبل هنا كزيدول عندي دوج بايط، هنا عندي كاين تاع 400 ملغ وعندي تاع 200 ملغ. دونك كاين لا دوز وكاين لو جور. دونك هنايا سي ان كومبريمي، بون ماشي يبان لكم مليح. فوالا سي ان كومبريمي. هنا فوالا هنا سي كوليتوار، هنايا قرص فوار. دونك يكتبوا لكم شحال كاين 20، هنا كاين 10. دونك يكتبوا لكم في لومبالاج شحال. لا ميم شوز نلقاوها فوق الفينيات. دونك الاسم كوميرسيال ولا دي سي، شحال كاين من حبه، شحال كاين، هذه تسهل لكم. دونك تروحوا نتوما تعمروا ابري في لوجيسيال تخزروا غير في لا فينيات ماشي تقعدوا تحوسوا في لومبالاج. وكاين تاني لو بري كاين جوج انواع، كاين بي بي ا وكاين لو بري دو ريفيرونس. هادو نشوفوهم بار لا سويت كي نروحو نشوفو نهضروا عليها لو بري. La deuxième chose de base اللي لازم تعرفوها سي لي فورم دو ميديكامون. الميديكامون كاين لي يتشرب اورالمون، دونك اورالمون كاين، اورالمون كاين سوا ساش سوا ليكيد، فورم ساش ولا ليكيد. ساش يجي سوا سو فورم دو كومبريمي دونك هكذايا حبات، ولا يجي جيلول هاك اللي تجي هكذايا كشر كابسول هكذايا وفيها داخل دواء تقدر تفتح. كومبريمي يقدر يجي ديسيكابل، دونك يقدر يتقسم على زوج ولا على 4. يجي سوا ديسبيرسيبل سيتادير نديروه في الماء يذوب. يجي اسوسي دونك نقدر نمصوه، كروكي نقدر نعضوه. يقدر يجي فوار فوالا كوم سا، باردون هادي يجي كوم سا. يجي غاسترو ريزيستون دونك يروح للكرش ما يتفككش، كيما باغ اكزومبل زيدون نقدر نعرفوه بالحبات يجو ليس يجو رطبين كيما كزيدول. هنا نشوفوه يجي رطب، باغ كونطخ هذا يجيك شو محبب كي نمسوه يجي حرش. دونك غاسترو ريزيستون يجي رطب. وكاين ا ليبيراسيون برولونجي
La libération prolongée, c'est-à-dire يبطى في الجسم باش يروح l'effet تاعو. Par exemple, votre ex LP c'est un vortex يقعد 15 ساعة قبل ما يروح المفعول تاعو. دونك يبطى في الجسم باش يروح المفعول تاعو. هادو بارابور اللي نشربوهم بالفم يجو ساش. كاين اللي يجو ليكيد كيما السيرو لي غوت و لي زامبول. سيرو يقدر يجي سوليوشن بوفابل يجي مايه نشربوه ديريكت. كاين سسبونسيون بوفابل دونك كي نشربوه لازم نخلطوه مليح قبل ما نشربوه. وكاين ايميلسيون يجي داخل كشغل الحليب. هذا السيروز. وكاين لي غوت كيما اللي يشربوهم قبل الفاكسان دوك يديونا دي غوت. وكاين دي زامبول كيما المغنيسيوم يكسروا هذوك اللي يجي تكسروا من جهه ابري من جهه هذوك لي زامبول. دونك قلنا لي فورم كاين اورال كاين ساش comprimé ou la gélule ou liquide qui est sirop, les gouttes et les ampoules. La deuxième forme qui est la forme dermique, par exemple les pommades, les crèmes. Donc la différence entre pommade et crème, pommade et جي ثقيلة كيما par exemple la vaseline ما نقدروش نديروها في الوجه. وكاين كريم اللي تجي خفيفة نقدروا نديروها في الوجه. كاين جل اللي نديروه فوق لابو نحسو بالبرودة. كاين صابون دونك صابون. كاين لوسيون دونك نغسلو بها شعرنا ولا. وكاين لي باتش. لا troisième forme كاين انجكتابل دونك تشكك سوا بار فوا intramusculaire نرمزو لها بي ام دونك تجي في المسكل تجي في العضله. كاين اي في دونك تجي في لي فين انترافينوز. وكاين سوكوتاني اللي تجي تحت لابو كيما تاع الانسولين تجي في الكرش تحت لابو. هادو هما الزوج اللي يديرهم الفارماسيان دونك انترامسكولير و كوتاني. هادي ما يدرناش ليها. La quatrième forme c'est la forme transmuqueuse. هادي نلقاو transmuqueuse c'est-à-dire نديرهم في لي ميكوز سي كامل اللي تجي فيهم كشر ماده مخاطيه. دونك كاين اوكولار دونك في العينين. في العينين نديرو لي كولير دونك لي غوت في العينين. وكاين بوماد. كاين بولمونير لي هما لي ايروسول دونك البومبا. كاين ريكتال لي سوبو اي لي لافمون دونك سي كشغل تشكك يديروهم في لانوس باش يعاونوا لي بيرسون ساكن اللي عندهم لي كونستيباسيون. كاين فاجينال دونك سي عند النساء يديروا لهم يستعملوا لي زوفول و لي كابسول مول دونك يجو دي كابسول كيما اللي شفناها قبل تاع دوليبران فوالا هكذا باش يبداو لي بران تاع البارالغون. وبصح يجو يجو كشغل يتلبزوا. وكاين ORL سي بارابور l'otite les infections otite تاع الودن. rhinite تاع النيف و laryngite c'est les infections تاع الحنجرة. Donc voilà les notions de base اللي لازم تعرفوهم قبل ما نشوفوا les abréviations تاع les ordonnances. إذا ça vous intéresse نتلاقاو المرة الجاية pour voir les différentes abréviations اللي نلقاوهم في la notice pour faciliter la lecture. Restez branchés.